عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 635. في الحلقة السابقة تحدثنا بقى عن هجس الصلاة الشكلية عند البخاري، وذكرنا مظاهر له. نستكمل مظاهر أخرى في هذه الحلقة، لأن بقى مظاهر بقى منها بقى مسح الحصى ودخله عن مالك، وبعدين بقى أضاف بقى رفع اليدين والتورك، وقبل كده برضو نقل عن مالك حمل الصبي في الصلاة. بس مالك لما ذكر باب مسح الحصباء في الصلاة لم ينسبها للنبي، بل نسبها بقى لعبد الله بن عمر بن الخطاب، أو أنا أسميه عبد الله بن عمر الشريف. فجاء البخاري بقى ونسب أحاديث للنبي، واستعمل كلمة الحصى بدلا من كلمة الحصباء، وباب مسح الحصى في الصلاة ده في البخاري. يقول حدث المعاقب أن صلى الله عليه وسلم قال في الرجل يسوي التراب حيث يسجد. يعني هنا بقى مش قال حتى الحصى، قال لك التراب. لما تيجي تصلي يبقى لازم ان انت تسوي التراب. افرض التراب يعني منفوش مش مهم. طب يا اخوانا، طب ما دلوقتي عليها ناس بتصلي على سجاد وعلى حصر. يقول لك يعني ده مش في الدين بقى على كده بقى، لان ما كانش الكلام ده في عهد النبي على عهده. أضاف البخاري حديثا جديدا هو السجود على الثوب، باب بسط الثوب في الصلاة للسجود. حدثنا طخ عن أنس قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم في شدة الحر، فإذا وصل أحدنا أن يمكن وجهه من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه. أنا رجعت موطأ مالك في رواية يحيى وفي رواية الشيباني، ما ليش الحديث ده. يعني معنى كده أن الأستاذ البخاري سكع الحديث ده، ألف الحديث ده ونسبه لمالك، وجاب طبعا إسناد من عنده وقال لك إن وعمل الحديث منسوب للنبي. كنا نصلي مع النبي فإذا مستطاع أحدنا أن يمكن وجهه من الأرض، إذا مش قادر يمكن يروح حاطط الثوب بتاعه ويسجد عليه. طب يعني يعمل إيه يعني ما تعرفش يعني. حديث تاني بقى في وضع اليدين في الصلاة. طبعا مالك ذكر حكاية وضع اليد على اليمنى على اليسرى في الصلاة، ولم يرفعها للنبي. ما قالش النبي قال، بل يعني قال ان دول يعني صحابة زي عبد الكريم المخارق البصري وسعد بن سعد وعبد الله بن عمر. اما البخاري بقى جه بقى فراح عامل بقى الاحاديث وجاب احاديث تانية وقال لك النبي قال او النبي عمل. عن عبد الله بن عمر قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع عليه حتى تكون حذو منكبيه، وكان يفعل ذلك حين يكبر الركوع، ويفعل ذلك إذا رفع رأسه من الركوع. حذو منكبيه يعني يحط إيده كده مثلا، ما تعرفش. حدث إسحاق الواسطي خالد طخ لأنه رأى مالك وحنس قال إذا صلى كبر رفع يديه، وإذا أراد أن يركع رفع يديه، وإذا رفع مش عارف إيه. وحدث أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعله هكذا أو صنع هكذا. ما طبعا ما فيش نصير الخشوع. هو امشي بقى ترفع ايديك كده ترفع ايديك كده ترفع ايديك كده، اهم شيء اذا انت بتعمل ايه الحركات فقط بدون الخشوع. وباب الى اين يرفع يديه، طبعا راح اجيب برضه تفصيلات جديده بقى. ترفع ايديك لغايه فين؟ لغايه السقف ولا لغايه قفاك ولا لغايه صدرك ولا عند بطنك؟ طبعا هم بقى اختلفوا في الموضوع ده، يعني بيعملوا اشكال معينه وبعدين يختلفون فيها. شعيب عن الزهري أخبرنا سالم أن عبد الله بن عمر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة فرفع يديه حتى كبر حتى يجعلهما حذو منكبيه إذا آخره. وبعدين بقى برفع يديه إذا قام ركعتين، إذا ابن عمر كذا دخل الصلاة كبر رفع يديه وإذا ركع إذا إلى آخر الآيات. وبعدين وضع اليمنى على اليسرى. كان الناس يؤمرون أن الرجل يدون على ذراعه اليسرى في الصلاة. ده طبعا اللي خده من البخاري خده من مالك. طبعا اللي طابع هذا الكلام ده ويشوف بقى اليدين بتطلع فين وبتعمل فين وبيسجد ازاي، عمره ما هيفكر في الخشوع. يعني انت حين تصلي لابد ان تكون خاشعا، ما تفكرش ان انت تصلي كده او كده. اهم شيء حين تقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حين تقرأ الفاتحة وتركز فيها
وتستوعبك كلماتها، ما تفكرش بقى تحط ايدك فين. وبعدين بعد كده البخاري عمل حاجة اسمها التورك. التورك يعني ايه؟ يعني ازاي تجلس على المقعدة وانت جالس، يعني بعد ما تسجد تقعد ازاي. دي بقى مشكلة كبيرة، سموها التورك. ولا كانت ام الدرداء تجوز في صلاتها جلسات الرجل وكانت فقيهة، وكان عبد الله بن عمر يتربع في الصلاة إذا جلس ففعلته ونام فنهاني عبد الله عمر وقال إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى وتثني اليسرى. ده بقى التورك. وده طبعا يعني واحدة تنصبها اليمين والتانية ايه تنومها. طب إذا ما عملتش كده نهارك أسود. فقلت انك تفعل ذلك. قال فالراجل عبد الله قال الراجل انت سنة الصلاة ان تنصب رجلك اليمنى وتثني اليسرى. فالراجل قال له انت بتفهم تعمل كده؟ قال ان رجلي لا تحملاني. قال له انا ما اقدرش اشتغل، انا راجل رجلي تعباني، فانا بخلي رجل واحده بس اللي هي منصوبه والرجل الثانيه تكون مجروره. ومحمد بن عمرو بن عطاء انه كان لسه مع نفر من اصحاب النبي فذكر صلاه الى اخر الى اخر. اهم شيء بقى لما يجي يتورق جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى، فجلس في الركعة الآخرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. شو بقى التفصيلات الرهيبة بقى. طبعا ده حديث طويل، أنا جبت الجملة الأخيرة منه. شوف بقى الأحاديث بقى كل دي أشكال شكلية حتى أنت تقعد إزاي. بعد كده طبعا جه البخاري نقل عن الأخ مالك إن إزاي الواحد يشيل على العين وهو بيصلي. ومالك طبعا قال الكلام ده وقال ان النبي كان يصلي وهو حامل امامه او امامه بنت زينب بنت رسول الله ولا ابي العاص مش كذا، فسجد وضعها واذا قام حملها. ده بقى الكلام ذكره مالك ودي ذكره البخاري. وبقى اضاف حاجه تانية، باب اذا حمل جاريه صغيره على عنقه. جاريه صغيره على عنقه، جاريه عندهم في الوقت ده جاريه بمعنى الطفل التي تجري. جارية في القرآن الكريم بمعنى السفن، السفن التي تجري في البحر. لكن شوف بقى يعني حتى اختلاف المصطلحات بين القرآن بين الإسلام وبين الفقه السني بتاعهم. أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي وحمل أمها بنت زينب إلى آخره. وبعدين باب جواز حمل الصبيان في الصلاة. قال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم وأمامة بنت أبي العاص على عاتقه فصلى فإذا ركع وضعها وإذا رفع رفعه. يعني جاي شايل بنته وبصلي بيها شيلها. طب في البنت عيطت يقول له هوس ويكمل صلاة. ويجي يركع يروح جاي مقعدها على يقوم يروح جاي شايلها. طب وليه؟ لكن ده كله بقى يعني افتراء على النبي وطعن في النبي، وكله لأجل أن يجعلوا الصلاة مجرد حركات يخترعون فيها. وفي كل ما سبق وفي كل الأحاديث لا تستطيع أن تخرج منها بقانون محدد بكلمة واحدة، كلها اختلافات إلى آخره. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم العصر القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.